السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرسة تحقيق العرب في تعلم لغة العرب على الواتساب. اليوم 5 من شهر مارس لسنة 2018. الدرس الأول، الجولة الأولى في معرفة الضمائر المتصلة. أولا، أنا ضمير متصل للمتكلم سواء ذكر كان أو أنثى، صفة أو اسما ظاهرا. الأمثلة: أنا طالب أحب القراءة والكتابة معا. أنا طالب أحب القراءة والكتابة معا. انظر جيدا تحت ضمير أنا تجد 3 أسهم، وبعد 3 أسهم تجد كلمة أنا أيضا، لكن انظر جيدا. أنا ضمير متصل، طالب للذكر، أحب أيضا للذكر والأنثى. أنا مثلا المثال الثاني: أنا طالبة أحب القراءة أكثر من الكتابة. أنا طالبة أحب القراءة أكثر من الكتابة. أنا أيضا للذكر والأنثى، لكن كلمة طالبة للأنثى فقط، لأن في آخر الكلمة تاء المربوطة، وكل اسم كان في آخره تاء مربوطة فهو اسم للأنثى. ولكن فعل أحب فهو صالح للذكر والأنثى. الذكر يقول أحب كما تقول المرأة أحب. الأمثلة الثانية مع الاسم الظاهر. انظروا جيدا في المثال الأول والمثال الثاني. إن الاسم الذي جاء بعد ضمير أنا فهو ليس اسما ظاهرا بل هي صفة. طالب صفة، وقد يأتي الاسم نفسه بعد الضمير الظاهر. بعد الضمير يأتي اسم ظاهر، مثل أنا إبراهيم من بلاد نيجيريا. انظروا إلى كلمة إبراهيم فهو اسم ظاهر. وكلمة أيضا والمثال الثاني: وأنا رقية أيضا من بلاد نيجيريا. وأنا رقية أيضا من بلاد نيجيريا. انظروا إلى كلمة أو إلى اسم رقية فهو اسم ظاهر، كما كان إبراهيم اسم ظاهر. الجولة الثانية: قد يأتي الفعل مباشرة بعد الضمير المتصل. قد يأتي الفعل مباشرة بعد الضمير المنفصل. أنا، يعني بعد أنا تجد فعل مباشرة. الأمثلة: أنا أمشي ببطء كالسلحفاء. أنا أمشي ببطء كالسلحفاء. وأنا أمشي بسرعة كالبرق. وأنا أمشي بسرعة كالبرق. الجولة الثالثة والأخيرة للدرس اليوم في معرفة المفردات الأولية. نتعرف اليوم على كلمتين جديدتين، هما كلمة البوابة وكلمة البواب. كلمة البوابة تعني جيت، وكلمة البواب يعني ميقادي. هذه انظروا جيدا
لندخل هذين الكلمتين إلى الجملة الأولى مع الكلمة البوابة. هذه البوابة حمراء. هذه البوابة حمراء. هذه البوابة حمراء. المثال الثاني مع البواب. هذا البواب عجوز. هذا البواب عجوز. هذه نهاية درس اليوم، إلى أن نلتقي غدا إن شاء الله. تصبحون على خير. مزمل أمين حسن. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرسة تحقيق العرب في تعلم لغة العرب على الواتساب. اليوم 5 من شهر مارس لسنة 2018. الدرس الأول، الجولة الأولى في معرفة الضمائر المتصلة. أولا، أنا ضمير متصل للمتكلم، سواء ذكر كان أو أنثى. صفة